بلا شك هاد المنزله دخلات لداركم، ما تقولوش ديال ليلى ما كنتيش انت غيكون شي حد في داركم وكتقولي يمكن هادي كورونا. اجي ان شاء الله اليوم نصاوب واحد الانتيبيوتيك طبيعيه ما تضر لا مناعتنا لينا والوليدات الصغار، ما تخافوش كاع منها. كما كتشوفوا معايا حبوباتي، هنايا عندي الزنجبيل طري، وعندي الحامض، وعندي الكركم او الخرقوم عرق، وواحد المعلقه البنات ديال العسل الحور. كما كتشوفوا معايا هذا راه العسل الحور البنات راه حيت دابا البرد باش كيجمد. غناخذ ديك المعلقه ديال الكركم وغنزيدها على ديك العسيله حاره، وغندير البنات واحد التعصيره ديال الحامض كما كتشوفوا معايا باش نفزك داك الكركم وداك العسل باش كيرجعوا على شكل سيروا البنات. انتيبيوتيك طبيعيه ما تضرنا، راه بارك علينا من الادويه، راه المناعه ديالنا مشات لينا بقوه الادويه، وهاد المنزله كتمشي اليوم وكترجع غدا. صافي البنات هنايا زدت داك الزنجبيل من بعد ما حكيته واحد الطريفات خليتهم هكاك طريين، قطعتهم رقاق باش يبقاو هكا في الماء يطلقوا لينا. وديك نص الحامض النص عصرته والنص قطعته هكا طريفات، وغنحرك مزيان البنات، نحرك حتى يطلق داكشي في بعضياته وكيرجع البنات على شكل سيرو. هانتوما كما كتشوفوا معايا هنا غناخذ واحد الكاس كبير شباري ديال الماء، غندير فيه معلقه كبيره ديال داك الخليط، وغنخوي عليها الماء طايبه البنات طالق سبوله، وغنحرك مزيان مزيان مزيان، وغنغطي عليها البنات من الفوق بشي حاجه ونخليه حتى يدفى. وعاد باش نصفيها البنات وناخذوه في الفراش حتى تبغيو تنعسوا. البارحه البنات والله ما نكذب عليكم انايا كنت كنكحب حتى كنتخنق، من مني بغيت نعس شربت هذاك الكاس نيت اللي كتشوفوا فيه، واليوم اصبحت الحمد لله ما فياش كاع الكحبه الا صوتي اللي باقي كتشوفوا فيه مبدل. دابا ان شاء الله عاوتاني نصاوب شي حاجه طبيعيه ديال الصوت هكا الحلق مشى ليا. صافي البنات، وكنتمنى تجربوا هذه الوصفه والله شافي الجميع، وهذه المنزله راه ما خلات حتى شي واحد